السلام عليكم. اليوم راح نروح الجامع الإمام الصادق عليه السلام. ننزل من المترو ونتمشى فد 20 دقيقة هيك. صاير المترو، المحطة مال المترو صايرة قريبة على المطار. هذا الشارع نحاول نعبر. جو بالدور وصلنا للبيوت بالهيجي بالنص بالمناطق السياحية. هاي الشقق والبيوت بالدوحة هيج شكلهن، والشوارع. شارع هشام بن محمد. أبو هلال العسكري. هاي البيوت، البيبان عالية والحيطان عالية كلش. ما نقدر نشوف البيت بس الحائط. هاي البيوت القطرية حلوة، كبيرة كلش. وهذاك البيت. شوارع الدوحة. هاي البيوت حلوة. قرية الجفيري. الكهرباء، وهذا العلم القطري. هسه شفنا المناطق السكنية وين، وشفنا وين يعيشون القطريين. هسه نروح على جامع الإمام الصادق عليه السلام. هذا جامع الإمام الصادق عليه السلام. الشارع مسجد الإمام الصادق. نطب. السلام عليكم. Can I take a video for the message? السلام عليكم. It's okay if I take video? السلام عليكم. For Imam Sadiq عليه السلام. Today for Imam Kadhim there will be something anniversary? In this night. At night? Yes. No, this night. Tomorrow? Tomorrow night. Tomorrow night. Before night. Before night. یه روزتون برای امام کاظم کی بوده؟ Before night. Yesterday. Yesterday. Okay. Today in when? Okay. هذا جامع الإمام الصادق عليه السلام. هسه نروح لجامع الإمام زين العابدين عليه السلام.